باليش علاه. نعرف شغل على حساب l'expérience تاعي في ال gaming، شغل نعرف اللعبة كي تجي راح تكون لعبه اسطورية ولا صح. هنا نبداو نتحكموه. I was almost ready. التحكم كيما تاع I الاخرى، نسيت just had to تسمى. find his special tie clip. ماشي هذا. او ايه حق يا جماعة، يعني هذه خاطينا من اللعبه، سماك شو الحاجه، نقولش كيف نهضر. المهم لاحظت باللي معظم ال YouTubers يخليو المونتاج ماشي شو، يخليو montage simple، مش كيما انا نبقى نزومي ونديرو منا وما يقصوش بزاف، surtout في العاب القصه. درك انايا ما فهمتش هل نخلي الفيديوهات تاعي بسيطين ولا نخليهم معقدين بالمونتاج، شكون خير؟ كاين اللي ما يشتيش حاجة simple، يشتي حاجة ليه ليه، وكاين اللي يشتي يستمتع. درك انا مثلا اللعبة هذه لعبه تاع قصه، اذا خليت.